حومتي الأولانية دي بوزفيل تولد فيها. وابن سينا وين كبرت. الراس ديما الفوق يركع كان الربي سبحانه. نتشرف تعلمت الراب في اللي قاطعته بالكانو. شكون لي ريفيرونس ميوزيكال نتاعك؟ لطفي دوبل كانو. لطفي دوبل كانو. والبرا فقط لطفي دوبل كانو فقط. بالنسبه لي انا انسان والا شعب ما يعرفش التاريخ نتاعو ما نجمش يفهم الحاضر نتاعو، اللي ما يفهمش الحاضر ما نجمش يبني المستقبل نتاعو. هذاك علاش كي تركز على التاريخ في غنية من الغنيات ولا في بعض الاغاني ما توليش حاجه سلبيه، بالعكس تولي حاجه ايجابيه، على خاطر فما حاجات سبحان الله فما برشا عباد كي يسموا مانيبيولاسيون هذيك ما فما حقائق ما كانوش يعرفوها. مش من النوع هذاك، نحاول نركز اكثر على الميساج نعمل فيه في الراب اكثر من المدوجه في التلفز ولا حاجه. ثاني حاجه عندي تجربه صغيره مش كبيره برشا مع الاعلام، مع لي راديو، مع التلفزه. تعديت مرتين هكايا، جيت اتكلم نقدت قناه تونسيه لعنا في ذكر اسمها، يقص عليك معناتها يعيطوا لك باش تقول اللي تحبوا انت، مش تقول اللي يحبوهم مش اللي تحبوا انت. أي. الضريبه الصغيره هذيا وخلينا نبدل الجو جمله بعد ما نشكرك برشا لا محمد. لا ما جاوبنيش على التاريخ، انا نحب تجاوبني على التاريخ على خاطر باش ندخلوا في حوار بيزن. لا على خاطر انا حاجه اسمحوا لي نخمم فيها. الحوار يتكمل على اللي باس فيسبوك جو سوي سور، لكن ما نجمش نكملوا في استوديو، اسف جدا. خليني نعدي البوكس اوفيس بعد شكري جزيل لك بسيكو اب. بوكس اوفيس وانقذوني. دوماج اليوم كي نسمع لي يتقال الزعماء هذوما يصوروهمنا كالابطال. انا استقلال القوميه عندي ماهوش استقلال، ودرابو بلادي ماهوش روجي بلون فيه نجمه وهلال. انا درابو بلادي عنده تاريخ مجيد، اللون نتاعو اسود وفيه رايه التوحيد. انا بلادي من المحيط الخليج، هذاك علاش كي نسمع كلمة فلسطين وحدي نهيج. راني نقولها وما يهمنيش في الشتائم، راني نقولها ولا اخاف في الله لو ما تلائم. راني نقولها اون طونك رابور يحركني الايمان، لا بديل على الاسلام لا بديل على القران. كنا دولة واحدة تحت راية الخلافة، لا تفرقنا حدود لا تفرقنا مسافة. عنا رب واحد كان عنا عقيدة واحدة، كنا اخوة في الاسلام والشعوب الكل متحدة. اليوم جات القوم هذه سياسة التفريق، هذه لا بوليتيك تاع لي زيتالايك. اخواتنا في فلسطين يغتصبوهم اليهود، واحنا هوني نتفرجوا باسم الوطن والحدود. خلينا ملا شيخين نشجعوا في البارتيات تنكيت كل سامدي سوار، فما شيخة وخرجات. هانا شيخين بالغناء والمسلسلات، نعيشوا حرية الوهم وقلوبنا في سبات. هذه القومية العربية هاك تشوف المآسي، شوف التغريب الفكري وزيد التغريب السياسي. فلسطين ما تبكيش كان باعوك الحكام، هاو جايك جيل باش يرفع راية الاسلام. هاو جايك جيل ما يخافش لا من الموت لا من الحبس، جيل يتمنى تكون عنده 1000 نفس، نفس صورة نفس تموت عجلك يا غزة، على الجثث نتاعو تترفع راية العزة. دولة واحدة وقانون واحد تحكم في لي ناسيون، غوفرنمون مونديال بقانون الموندياليزاسيون. تخدم في الكواليس تطبق لا لوا مارسيال، بلا جوستيس تاع ابليس لو نوفيل اوردر مونديال لو موند. هذاك علاش نشوفو ناس تموت كل نهار، العباد اللي تعاني جوع وصلت قرابة مليار، صغار بالالاف لا ملاجئ لا فامي، 600 مليون انسان اليوم يعيش سونز ابخي.
كل يوم نشوفوا تكثر الأمراض. الإنسان اليوم عاد معرض للانقراض، لا نظام تاع عبادة والوضع ولا خطير، من جنون البقر الانفلونزا الخنازير. مالا تبعني بيان باش تفهم البروسيسوس، فما دي لابوراتوار قاعدة تصنع لي فيروس. هذه تكتيك نتاع ديزام سيلونسيوز، ديزانفيكتي موتو باللي مالادي كونتاجيوز. كل شي بالحساب سيت اون غير بيوشيميك، فيها جينوسيد باللي زارم بكتيريولوجي. يحبوا يزيدوا من الناس اللي تموت بالسيدا والكونسير، ينقصوا من لو نومبر دو لا بوبولاسيون سور تير. سيستم ماشي بيان ما فما حتى بروبليم، فما مشكل واحد اسمه دين الاسلام. مالا لا سوليسيون سيكون فرقوا المسلمين، خاطر قوتهم تقوى كل ما يبداو متحدين. لو موند اليوم تقلب وبرشا حاجات قاعدة تصير، دي تاكتيك دي بلان موفمون لازمهم تفسير. من غير ما نطول عليك ليكسبليكاسيون، لازم شوية كونسنتراسيون باش تفهم لا شونسون. دونك باش تفهم لو بروسيسوس ولي زيتاب بيان، فهمك لا استراتيجي دي شارك تاع الفيني كلان. دابور باش نحلل لك ونفهمك لا استراتيجي، نرجع بيك ونهزك الدومين لا بسيكولوجي، نرجع بيك ل 1950 طيام في كندا. نجرم عليك الوشارات تكثر البراكاجات، ملاهب وسرقات، هكاكا كون باغازار يصير الانفلات، هكاكا يكثر القتل والحرب بلا عروشات، وانسحاب الجيش وقوات الامن والبوليس. هكاكا جانا زهر ماهوش تخطيط في الكواليس. اون بلوس المناطق اللي انسحب منها حساسه، تخليك تفهم حاجه هوني في لعبه السياسه. في العباد ما زالت تقول عملنا ثوره عفويه، فرحانه بالحريه بتاعتي بالديمقراطيه. يا مثقف سامحنيش في الديغونج، ديزولي الديمقراطيه على راحي اكبر مونسونج. كل يتفلسف وتسبني نورمال ما يهمش، تبعني مالا وجوزبيغ ما تندمش. الديمقراطيه عندي قريتها في الفك على وراء أزمة اقتصادية، وزيد المنافسة مع الشركات الصينية على حساب الأمريك الصين واليابان طالعين. سيرتو قوة الاقتصاد عند الصينيين ديريكتومون، نعطيك التفسير طول الحوصل. لازم يزعزع المغرب كبير وشرق الأوسط. قبل ما تبدأ تتكلم وتحلل تحكي على الفساد، قبل ما ترفع راية التوحيد وتعلن الجهاد، قبل ما تعمل أي خطوة ودخول انيسياتيف، لازم عندك مخطط تعمل دي بلان اوبجيكتيف. ما لازمش مخدر متخمر، لازم كونسيونس. هذه حرب متاع أفكار وسلاحك الانتيليجونس، لازم تحلل وتفكر باش تفهم لي كون. جهل نسق الأحداث مع الاستخبارات، CIA دوبل اجون تنفيذ المخططات. هاك عرفت بروجي الافريكان مثل ما تبانش في التصويرة، من تالي كيف لي فانتوم نهبط ثروات متغطي بالتيروريزم. الديمقراطية اللي تغلف الامبرياليزم، من غير ما نطول ندخل طول في الموضوع. تونس البلد المؤهل لاحتضان المشروع، نطبق الاستراتيجي باش تخدع الشعب بالخوف وحذروا نفسانيا. سلفية ارهاب البلاد لازمها تستقر، تونس ولات مهيئة اليوم تحت ظن المقر. دونك زيد نتعمق في التحليل باش تفهم النقطة الثانية، نهزك طول الإسرائيل. اوبجيكتيف لازم تتوسع مني للفرات، دونك لازم برشا بشار وتقوم دولة الخلافة، تبدا تخدم الماكينة تاع الإعلام والصحافة. دولة الإسلام قامت دولة الإرهاب والرجعية، عايشينا كان الخراب بالأحزاب الإسلامية. تونس والجزائر تاريخ ليس ببعيد، يخرج النظام العلماني أكبر مستفيد، مع شوية تصاور في الأخبار فهم قطع الرؤوس، وشوه الإسلام يشري الإعلام بالفلوس. العبادة كونسيرمون تكره تخرج إسرائيل أكبر مستفيد، تصير كريز بتروليير، يطلع سوم البترول، تضرب بالاقتصاد وتضيع قيمة الدولار. تبدا تتحرك البيسونس مونديال، وتبدا تتحرك في اللي بورت افيون واللي شارح. تبدا طبول الحرب تذوق كل إعصار، ما يهمش المويا المهم هو الانتصار. العالم يدخل في الفوضى بالحرب والدمار. اهلا بيك في لا تخوازيام غير مونديال، عطيتك قراءة للأحداث وأناليز، حبيت نفسر لك كيفاش تتصنع الكريز. حبيتك تخدم مخك وتحلل الأزمات، يولي عندك فهم ورأي ما تعيشش ماريونات. بل ما تبدا تتكلم وتحلل تحكي على الفساد، بل ما ترفع راية التوحيد وتعلن الجهاد، قبل ما تعمل أي خطوة ودخول انيسياتيف، لازم عندك مخطط تعمل دي بلان اوبجيكتيف.
Médias, c'est un complot révolution. Hukuma au président, des manifestations pour la guerre civile, laïcité, religion. Le bled ولد كيما لا بومب retardement. Des mensonges, مصالح برشا كذبوني فاق. برشا وعود وعهود لفاها صدق وميثاق. الشعب توا لفاق، البلاد ما عادش تنداع. الفلوس عباوها في الساعة، تتكلم تاكل مطراك. تكي وراك، تكي راك في تونس 2013. الشعب كل بوعزيزيها وباش يحرق روحو بالغاز. فما فرقة لاباس تعتقني فلوغ مايونيز. فرقة القاميص الافغاني طلعو ثمين وبلو باس. هوني فلوغ مايونيز زاد كلها عايشة لاباس. فريق القاميص الافغاني عباو بيهم الحباس. برشا كلام كوديل اسمو ديك وداش. في ولادك ثقة تكون ما غير حدود. كان بنو علمان ذيوب الاسلام الكل اسود. هاو كف السجود هاي لهنا يهبط الراس. سيما تلقاه ديما مرفوع حتى قدام الرصاص. خلاص تكال حكايته زاد قضية الامر. اسود السنة هيجات الباطل او ميساج واضح البنو علمان. ستوب خط احمر قدام القرآن. الحداثة نتاعك في باريس خلاها غادي بعيد. هذه بلاد الاسلام تونس ارض التوحيد. مهما عملتوا افلام دي فيديو كليب ودي شانسون. مهما مولتوا وصرفتوا على لي زاسوسياسيون. مهما كتبتوا وعملتوا مانيبيولاسيون ميدياتيك. تبقى مدفع الاسلام بوبا يطير عليك. انتوما كي تبان فرنسا احنا كيف اسود الشام. تتخباو انتوما احنا نحاربوا في الصف من قدام. خلينا لكم الحداثة واحنا خدينا الجهاد. تلقانا في الصف الاول تاع فيلق الاستشهاد. من غير ما تكسر راسك تونس تقعد اسلامية. تكا فلو تكا باش تندم تكا على العلمانية. تكا الكلاب تكا تبقى تنبح ديما كيما لي فيديو. كرتوشة واحدة من المايك تطيح بالكاو. مون بوبليك تكا ما تلومنيش. تربيت سيد ما نحسش كيما لي كانيش. هذاك علاش ما عنديش ميزون دو ديسكو بروديكتور. ما تلومنيش كلاسيوني ارهابي مانيش غابور. ما تلومنيش خاطر ما عنديش برشا فيديو كليب. خاطر عندي ميساج وما نبيعش ببرانسيب. خاطر ما نطبش الراس ما نحسش فلان. تربيت راجل عندي العزة ما نرضعش تفان. مون بوبليك تكا بسيكو ان بو دو غوتور. شوكا في حلق برشا عباد نقعد بوغ توجور. ديما فوق تكا فلو نحكي بوليتيك. خاطر ديما قوية بربي وقوي بالبوبليك. اليوم نشوف لا تونيزي في اللون 2011. نشوف دي بليزيور كيستيون قاعدة سون ريبونس. الوغ لازم تفسير الاحداث، لازم اناليز، لازم فيزيون بوليتيك تفسر لا كريز. دونك نبدا لو بلان نحكي على الاكس بريزيدون. نحكي على الموندا بريزيدونسيال اللي قعدت 23 عشنا ظلم، عشنا لا ديكتاتور، عشنا لا سونسور والناس تموت من لا تورتور. شفنا فساد متاع الناس اللي دايرين بالكرسي. المسؤولين الكبار الوزراء من فوق لا فامي طرابلسي يتحكموا في الاقتصاد الكل. شفنا لي ستاتيستيك دي سوسيتي دو ترونسبور دي بانك دي زوتيل توريستيك. نوصلو بوان جا نحكيو على ليشيل انترناسيونال. العالم الكل في بالو بهالبوفوار ديكتاتوريال. مي لو بروبليم هو كي نشوفو لا في تاع لوكسيدون. نشوفو لوروب والامريك ونشوفو لور بوزيسيون. علاش ما تكلم حد كيف كان الشعب يتهان على القمع ولا انتهاكات حقوق الانسان. اليوم جايين يحبوا الخير خايفين على تونيزي. اطروا في لو بروسيسيس داكسي على الديمقراطي. اليوم جايين من فوق يحكينا على الحقوق اللي هما قتلوها ودفنت في الصندوق. خاطر اللي تبع ليستوريك يعرفهم كل دي مونتور. يعرف باللي هما اللي صنعوا سو ديكتاتور. من اول الكوديتا في 1987 ما قبل ما شد الحكم كانت عندهم علاقات. عميل للسي اي اي دربته الاستخبارات. انا جون تاع اسرائيل عنده علاقات بالموساد. ما كانش بريزيدون كان ميرسونير. تونس ما كانتش بلاد كانت ان بلان سيكوري استراتيجيك يقف في وجه الاسلاميزم. يذبح العباد باسم لا غير كونتر لو تيروريزم. عطاتو أداة القمع وان بلوس عطاتو الفوفير. عطاتو تعليمات ومعاها ليكيبون ميليتير. تدرب لي فورس سبيسيال وتفينونسي لي ستاج وتوفر لابارياج وليكيبون تاع الوزارات. كانت كيما حاكم التفتيش. شفنا المسلم في تونس ما كانش عنده الحق يعيش. ناس تتعذب في السجون وناس تموت من التعذيب. وزارة الداخلية كانت كيما بوغاري. هذا كل كان يصير قدام لوروب الامريك. حد ما كان يحل فمه كان يقول سات بوليتيك. بالعكس لا بوليتيك امريكان اليوم ما فيكس. الكل شفنا تسريب وثائق الويكي. تدخل لا بوليتيك امريكان. تتصل بشيف ديتا ماجور وكمال مرجان من مقر الميزون بلانش. تجاهم التعليمات
رئيس الدولة لازم يكتير كلاسنا تيغوريست كلاساوك سيفيليزيه انا اندرجراوند وتي وليت ميدياتيزيه زوز نوصلو كلامنا بميثود مش كيف انتي راديو موزايك وانا بلا راديو اكتيف مادام لي فان كيما رقل خريف في ميلو شخلى ليدي كاكا تقول على سيدا زيرو لعبها امريكاني تحب تكلاش البوس كان جيت في امريكا راك تخدم كلاس تلبس هاري كروس تغني داري ويست كوست ولا اولد سكول تبقى كلب عربي كليباتك ما تردك شي بيتبول كي تكلاشي سادك ما تدخلش ملاين 2000 فرانك في جيبك بيان سور ماكشي للوين الراب قدرو طاح ولا فوضى امسي شاد ببلان يكلاشي بفلون تاع روضة في الراب انا البروف اللي نقري ونهار الغيبة نجيش يلبسك جوب ويحطوك معوضة لاميريك تعبو ما ندير رابك ايميتاسيون كي تجي باش تقلد تصلح لارتيكولاسيون في الاخر طلع رابك كله ديكوراسيون رابك هزو للحجامة واعملو ايبيلاسيون اللي يكلاشيني لابسو بالرد عروسة كرشك تدفخ تولي دس في رابك بالكروسة بلوسينا كبرية مش الكود داسيور ما يكلاشينيش غابور في دوافلو عامل مانيكيور راك غلط في الادغيس هدايا راب كارتوش ما يكلاشينيش غابور عرفو لي غاك عامل كوش ورابي مولوتوف من خير ما نطول للهدرة انتي رابك عملو حنة وقعد عروسة متصدرة طور يدو شد بلاصتك رابنا ماضي كيما الصيف يضحك انتي ورقاصتك تحب على الحرب ما عناش نفس الببليك انا عندي سيودة تسمعني انتي عندك ديموستيك خلولي رد بالك لا تبدل داغ كي دخلت للراب ما لقيتش حنوش لقيتو معبي كله زاغ لقيت الراب برد في السيناغوغ بتاع الفلوس تتحبط